السلام عليكم خواتاتي خياتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. على بالي طولت عليكم بزاف بزاف، وهالخطره راني عاودت وليت ليكم parce que عيطوا لي وقالوا لي على ما توليش، ما لقيتش الدعم منكم، ماذا بيا نلقى الدعم كبير ان شاء الله هالخطره. واليوم جيتكم بالحميس. هنايا نوري لكم طوماطيش شويتها، الفلفل الحلو شويتو وفلفل حار شويتو، نبريباريوه رمضان، surtout النساء العاملات، النساء اللي يخدموا لازم يبريباريو à l'avance، surtout كيما انا نخدم في la santé، des fois ما نخرج حتى ل6، لازم نبريباري، البنات يقراو، صافي لازم نوجد. وربي يقدرنا ويقدركم ان شاء الله. هكذا شوفوا انا شويت بعد ما شويت الفلفل ونقيتو، دوك راني نقطع فيه رقيق. انا ما نجوزوش في ال hachoir parce que في ال hachoir يجي قوشي مرحي بزاف، انا ما نحبوش هكذاك. قطعته رقيق رقيق كيما راكم تشوفوا. نوجدوه هكذا لرمضان باش نكون يجينا ساهل، وما ديروش فلفل كيما تشووه وتخبوه هكذاك مشوي، parce que كي ديكونجلا يولي فيه arrière-goût. نتوما واش ديروا كي تبريباريو؟ وجدوا الحميس complet كيما راني نوجد فيه انا، بالزيت تاعو بالملح تاعو، نعمر les boîtes. كي ديكونجلا يقعد هو هو. قبل ما ندير لكم هاد الوصفة حتى جربته درته في congélateur، كي ديكونجليتو لقيتو قعد le même كيما درتو هكذاك جديد كيما ديكونجليتو، ماشي كيما ندير الفلفل هكذاك مشوي direct. هاد العام ما حبيتش ندير الفلفل parce que فيه arrière-goût ما يحبوش ياكلوه لي. كيما تشوفوا هنا الطوماطيش راني نقطع فيها ما فيها زريعه، ومن بعد نتوما ديروها في الكسكاس باش هذيك الزريعه وهذاك الماء تاعو كاع يقطر في الكسكاس، باش ما يجيكمش الحميس فيه بزاف هذيك يطلق، خاطش الطوماطيش تطلق. شوفوا كيما راني قطعته هنايا هكذا في الرقيق، وهاوليك الطوماطيش درتها في هذا الكسكاس باش يقطر لي من الماء تاعو، باش ما نخليش فيه la sauce. انا كي قطرته عاودت درت خليته يقطر. هنا خلطت parce que انا درت حميص حار وحميص حلو. كيما هنايا هاد اللي راكم تشوفوا فيها راني درتها complet حلو هذا مع الطوماطيش، وهنا راني نديرلو في الثوم، نديرلو سنينه الثوم كنت شويتهم à peine برك وراني نرحي فيهم. ومن بعد نقسم هاد la farce على زوج، وحده نزيد فيها الحار وحده نخليها بلا حار، parce que كاين اللي ياكل حار كاين اللي ما ياكلش الحار. كيما راكم تشوفوا هكذا نواسي هذاك الثوم حبيبات. نتوما نقصوا عليكم كي تشرو 4 5 حبات فلفل تنحوهم، زيدوا تخرجوا تشرو حبيبات فلفل حتى تلقاو لقيتو درتو حميص، parce que الحميص في رمضان يشد الوقت، الشويان والشغل تاعو يقلق في رمضان، التنقية تاعو تمرميده الفلفل، نعرفوه الفلفل مرمد. هنا درت شوية ملح كيما راكم تشوفوا، ونزيدو نديرو زيت زيتون. انايا واش انا نطيبو شوية في à petit feu، ما نخليهش هكذا، انا نحب نطيبو باش ندبل هذاك الفلفل المشوي يزيد يدبل مع الطوماطيش بالزيت باش يقعد يجينا حميص، le goût تاعو يجي حميص. كما راكم تشوفوا هكذا نخلط. هنا شريت قيس كيلو ورطل، هاوليك هنايا كنت قسمتو، تقطعت لي شوية la vidéo. هنا كنت قسمتو وشريت هاد les boîtes transparentes راكم تشوفوا فيهم، هما صغار هامليك، ندير فيهم كي نجبد بلا ما هكذا تجينا pratique، نجبدو ما نمرمدوش الفلفل هذاك، ماشي نجبدو نديكونجليوه ونخلوه فريجيدير يدور، تجبدي قسمه تاكلي. هذا مكان هكذا عمرتهم شوية شوية كما راكم تشوفوا. ما لقيتش كاين بايط شوية صغار عليهم، mais انا ما لقيتش، شريت هادوما mais كاين شوية صغار عليهم، تقدروا تحوسوا تلقاوهم. هاملي كيفاش درتهم كيما هنايا، هذا في حميص حلو، شوفوا درت الاخر وكتبوا الحميص الحلو وحده والحار وحده باش ما تلفلكمش، وهذا حار كما راكم تشوفوا. هاوليك ونخليهم يبردوا في هاد les boîtes، خليهم يبردوا مليح، ومن بعد نغلقهم ونديرهم في ال congélateur كيما راكم تشوفوا. ماذا بيا تعجبكم هاد la vidéo وسيوه، راني نقول لكم قبل ما ديروا la quantité سيو شوية وديروا ديكونجليوه تلقاوه le même goût. هذا هو الوصفة تاعنا تاع اليوم، هي الحميص اللي نحبوها في طاولة رمضان. c'est sacré الحميص حنا في رمضان، هي واللحم الحلو c'est sacré. شهيتكم في الجنة، ونتلاقاو في حصة واحدة أخرى إن شاء الله بإذن الله. وماذا بيا نلقى الدعم من عندكم، وديروا j'aime، و bye bye.